نحتفل الآن بهذا النصر، نحتفل الآن بهذا النصر ليسمع العالم. لماذا نحتفل اليوم؟ لماذا نخرج فرحين مبتهجين؟ لأنه حدثت متغيرات كثيرة. أراد العدو الصهيوني أن يفرض وقائع في القدس والشيخ جراح وفي بلادنا فلسطين، فانتفضت فلسطين من بحرها إلى نهرها، من شمالها إلى جنوبها، لتكون قلعة واحدة وشعبا واحدا في وجه هذا المحتل، لتقول كلنا فداء لفلسطين وكلنا فداء للقدس والأقصى.